السلام عليكم. السلام ورحمة الله، مرحبا بكم عندنا. كلشي هذه كاميرا، هذه اللي كتسكاني ال licence ديالي، هذه كضرب لي في عيني، هذه لان انا اللي كندوز l'inspection sticker. مرحبا بك اخي سليم. مثلا بحال هاد المطرقة 100 دولار، مزيان كلشي. 1000 درهم طرقه كدير 1000 درهم. 1000 درهم لا بغيتي، لا بغيتي. علاش؟ هاد الضربة ما تترجع لكش. دابا انا تنضرب ما تترجعش الضربة ديال الشعب، ما تتحسش بالتماره، فهمتيني؟ السلام عليكم. السلام ورحمة الله. دابا كما كتشوف ملي كندخلوا الطوموبيل بحال هكا. la visite ياك، كما كنقولوا في المغرب ال inspection تتسمى. اول حاجة كدير كتشيكي ال light، كما كتشوف راه هو داير، كتشيكي ال light عنده واحد ال numbers ديالو، خص يكون high ولا low. كتشيكي ال light، تشيكي ال essuie-glace، تشيكي مثلا ال seat belt، ال seat belt هي كتشيكيها، تشيكي ال brake light. عندنا هادو المرايات اللي فوق راه شيم كتشوفهم كيبغيو كيشعلوا. اول حاجة كديرها هي هذه، يعني كتشيكي ال safety، ال safety. من بعد ال safety كتجي ال emission. هضرنا على الماكينه، شنو هي هذه؟ الشيء شنو هو دابا هنا؟ هذه كدير فيها ال information ديال الطوموبيل. معلومات الطوموبيل. yes، كتدخل، معلومات ها؟ الطوموبيل، كتسكاني ال license ديالك مثلا كما كتشوف. سكاني ال license. زعما ال license، زعما الرخصة ديالك هذه باش انت كدير هاد la visite كتعطيها لك، وهي مسؤولية كبيرة اخويا رداد هذيك، ياك؟ هي كبيره، مسؤولية كبيرة. علاش؟ الا كانت شي حاجة بحال مثلا كما كنقولوا في المغرب الروتيله عيانه ودوزتي ليه الطوموبيل وخرج هو مثلا مشى يسوق الدار ولا شي حاجة طاح فيه الرويضه، كيجي كيسويك كيدعيك. لا ما كانوش عندك الصور ديالك ما تخدمش، بحال هذه دابا هذه تدير 14000. 14000 دولار. خاوي ما عندك قيمه، كل week 100 دولار اللي تمشي عندي تقول لي خصك السوارت. أولا. دوز التاس، ولكن الا كانوا الناس، الا كان بحال شي واحد المحل تيعرفك تيخدمك تيما يعرفك مزيان، تبقى تتعجبو احسن لك من واحد مشى قرا دا الدبلوم ودار شي حوايج. انا تعلمت في ال street، في الزنقة وجيت هنا الحمد لله. لا حاجة ال problème تمشيو ليه فاس لا ماشي ندخل الكمبيوتر نشوف هادي نشوف هادي. التجربة ال expérience كما تيقولوا الامريكان. كندير دابا كنشوف الضواو، كما قلت لك قبيلة كتشوف الضواو، كتشوف فرانات، كتشوف كلاكسون، كتشوف ضروري اي حاجة خصها الطوموبيل خصها تكون safe، خصها تكون الطوموبيل 2014 خصك تقلبها. ال position ديالي كتقول manager، كتماناجي من خمسة افراد، يعني بحال خوت. كما كتشوف كتسكاني ال inspection sticker ديالك، كدير هكا تدخل الكود ديالك هكا، صافي كتبدا تدخل في المعلومات ديال الطوموبيل. المعلومات ديال الطوموبيل، صافي. اهم حاجة كتشيكي ال safety، الموتور، ال engine هاد ال wires هذا is connected with the register. so ملي كدير هاد ال wires هذا كتدخلو في الطوموبيل هنا في الكمبيوتر. so الكمبيوتر هو اللي كيتشيكي ال engine ديالها مزيان ولا ما مزيان. امريكان فيها ال matériel واحد احسن best in United States، it's number 1، everything is good. هذه دابا ال price دي boy جون، دخل boy جون سهلة ما عنديش معاها تماره. دخل دابا ال boy جون كندير لها تدخل من البرد، صافي دغيا تتركب، نخرجها من المطرقة، ولكن الدخان خصو يدخلها بلا راش. yes sir. ال safety حنا اللي كندوزو، يعني الا كان الطوموبيل safe راه كندوزوها. ال emission registry، so حنا ما كنعرفوش راه ال sticker غادي يكون دايز ولا ما دايزش حتى كتخرج ال sticker من ال machine كتعرفها. هنا كيكون واحد ال number ديال 1 ولا 2 ولا 3 ولا ال months بحال هكا. so الا ما كانش دايزه كتخرج R rejection sticker كتسمى بحال هذا. وال safety الا كانت شي حاجة غلطه ولا شي حاجة راه كنعطيوها حنا بيدينا R، red R كتسمى. انت كتعطي. كتحطها في ال sticker. ما كاينش هو دابا هذا الباب ما تيتحلش، قفل خاصو قفل تقريبا تيدير واحد 300 دولار بلاصة خدمة شي 450. ها هو دابا ردو مولاه من بعد وغيرجع رد هادشي كامل. ماشي في الحال المغرب دير les câbles، لا هنا ما كاينش سرقه، على تلقى يبقى يشعل واحد ال senseur هنا. دابا ضروري يحسن لك تبدل من dépannage. تعطي عليك ياك. رخيصة وحسن وما عندكش مشكل بزاف اخويا. ولكن حتى المغرب دابا تطور، راه في شي حوايج من اوروبا تطور، امريكا تطور بزاف، حتى هو المغرب. سواء ولا نخدموا الكمبيوتر ولا طوموبيل كمبيوتر بحال هنا، ولكن هنا تستافد. هي الصناعة كما قلت لك صناعة بحر ما تتحلش. ملي كتجي الطوموبيل بحال مثلا خاصها alternateur، مثلا كما كنقولوا حنا في المغرب الدينامو. الدينامو في المغرب كيحلو، كيفصلو، كيبدل ليه ديك البوبينه ديالو. هنا لا، هنا الامر مختلف. هنا كتجي كتحيد alternateur، كتبدل ليه alternateur، حيد démarreur، كتبدل ليه démarreur. فرينات. لا، ما كاين لا حكان لا والو. هنا كاين كتبدل جديد وتبدل les plaquettes. جديد، كلشي جديد، كلشي بدل. جديد كلشي يعني. علاش؟ الثمن شوية مرتفع، ولكن الامر هذا يعني كما كنقولوا في السلامة ديال الناس. هنا كاين قوانين، زعما الا كان شي حاجة غلطه ودرتي لي شي حاجة غلطه في الطوموبيل يقدر يدعيك. so هادشي علاش دابا كيمشي نيشان هما هاد الناس هادو، كبل حيد بدل. دابا هاد كما كنقولوا ال fender ديال الطوموبيل، حيد fender حط fender، ما كاينش هذاك الشيء ديال الرقاع وديال les pièces موجود هنا. لان ملي كتبدل بياسه جديدة كطيح ارخص من dépanner المشكل. الطوموبيل جات عندها مشكل، عندها contre-alarme، العكس. كان هنا في المغرب هادشي تنعاودو تنعمروه بزاف. هنا امريكا ما كاينش، كلشي بدل، كلشي بدل، كلشي بدل. ما كاينش des ما كاينش dépannage، ما كاين عمرها بزاف، ما كاين دير حاجة safety. وهنا هذه بحال هذه دابا عندها البريكات، خصها البريكات، خصها الدياس، كل فات كتسنى مولاها يرد علينا ونصايبوها. ما كاينش البلاكيطات، ما كاينش هادشي ديال المغرب عمر دير شي حاجة مزيانه. هذا hammer gun، المطرقة ديال البرد. مطرقه بالبرد. هذا بحال قلتي لي هيا خرجت دقيقه. بقى. كون كنت ترقى غتبقى تضرب ضرب حتى الصباح وتخرج على حاجة اخرى، تقدر تهرس العكس. هنا ما كاينش تلاعب. Machine هي اللي كتخرج. وهاد ال machine connectée مع شكون؟ مع connectée مع ال registry. مع registry، يعني ناس اخرين تما مراقبينكم.